نتيجة من الاستفتاء مش مفاجأة كبيرة لأي حد مهتم بالعنصرية في ألمانيا من زمان، عارف اللي فيه عنصرية في المجتمع، وبالتحديد برضو فيه عنصرية في كرة القدم. Fußball ist schon ein sehr gutes Beispiel dafür, wie man verschiedene Nationen, verschiedene Hautfarben, verschiedene Religionen vereinen kann. Darum geht es auch bei uns in der Mannschaft. Dementsprechend ist das ja absolut rassistisch und hat überhaupt keinen Platz bei uns in der Kabine. War ich schon schockiert, dass sowas, so Fragen gestellt werden, dass dann Menschen gibt, die darauf antworten auch. Ja, ich sehe es genauso, dass es rassistisch ist. يعني حاجة تزعل اللي احنا في سنة 2024 لسه لازم نسأل على هل الحاجة دي هل دي حاجة كويسة. الفريق الألماني يعني عنده لعيبة من بلاد مختلفة أو لأ؟ السؤال عامة يزعل، أوكي، بس السؤال مهم عشان بيوري الأمر الواقع، وإحنا إزاي نغير من الأمر الواقع واحنا عمالين نغطي على الأمر الواقع. احنا لازم نعري المشكلة، والمشكلة هي اللي في مشكلة عنصرية في ألمانيا، في مشكلة عنصرية في الرياضة.